تركي معلمة في الشياكة والغلطة مترامي أكبر رقم ده جايزة في اللبطة بنتي ناس متعلمة انتي معلمة. أول مرة في حياتي أحضر فرح الصبح، ودلوقتي الساعة 1، المفروض إن أنا أنزل الساعة 2 عشان الفرح في برج العرب، والصبح فرح الساعة 3 وأنا مش عارفة أعمل إيه. المفروض أعمل إيه؟ ما علينا، أنا لسه صاحية ويا دوب بس غسلت وشي وحطيت ليب بالم وعندي الحاجات دول. ما علينا، يلا مع بعض نعمل ميك اب فرح الصبح. نسيت اقول لكم على حاجه، انا مش عارفه انا هلبس ايه لحد دلوقتي اصلا، والله العظيم ما اعرف، مش عارفه هلبس ايه. يعني انا لسه هروح لليزا تشوف لي فستان، فانا كمان هعمل ميك اب يليق على فستان انا مش عارفه شكله اصلا. يلا نعمل ميك اب يليق على اي حاجه. هرطب وشي كله كويس بالمرطب ده بتاع بايوديرما اللي هو ده. ما شاء الله صحيه النهارده، وشي جميل، مش عارفه ليه، تقريبا عشان شربت ميه كتير امبارح بالليل وكلت فاكهه. هسيب بشرتي دقايق تشرب المرطب، وعلى ما تشرب المرطب هرسم حواجبي. لسه امبارح شمس بتاعت جوسي بيوتي بعتالي هديه جوازي، منها الباودر الحواجب دي بتاعت روبي روز. انا ما جربتهاش، بصوا دي لسه بقفلتها. انا علشان حواجبي فيها شعر ومتحدده مش محتاجه خالص جل، انا محتاجه بس بودره تملى شويه فراغات اللي موجودين بس كده. بصوا بتكون علبه رفيعه جدا اهي، فيها جزء فاتح وجزء غامق، ومعاها كمان الواكس بتاعها او الشمع بتاعها اللي بيثبت الرسمه. معاها كمان فرشه صغيره جدا. طب تصدقوا بجد، والله العظيم تصدقوا بجد، اول مره في حياتي تيجي فرشه مع حاجه بتاعه حواجب وتكون شكلها حلو. ما شاء الله. والجل لونه تحفه علي، مش جل، اسمه ايه، البودره. بصوا البودره لونها بني جراي قوي، باينه جدا، هي لونها كده بالظبط في الحقيقه. الجزء الفاتح ده علشان تعملي بيه الهير باي هير اللي قدام، والغامق علشان تملي بيه فراغات حاجبك نفسه. تعالوا كده نجرب اللون الفاتح. مش باين اصلا اللون الفاتح خالص، مش باين، ما بيديش لون على ايدي. انما الغامق هو اللي حلو ماتشنج جدا مع لون حواجبي. بالكونسيلر ده بتاع LA جيرل الدرجه الصفراء، هحط بس كده وكده. خدي اي بودره عندك، انا هاخد البودره دي بتاعت ماك، بس اي بودره، وهتثبتي فوق عينيكي بطبقه خفيفه من البودره. انا ولا عايزه فوق جفني يبقى مبلول قوي قوي قوي، ولا عايزاه يبقى ناشف جدا. مبلول قوي قوي قوي، الاي شادو البودره هيكلكع ويطبع عليه وهيصعب دمجه. ناشف قوي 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 او مبدر قوي قوي، البودره الشادو اللي هتتحط عليها هتطير، مش هتلاقي حته تمسك فيها. فانا عايزاها نص نص، فاهمين حاجه؟ عايزه اتكلم معاكم في حاجه. انا بقالي تقريبا 3 سنين، ايام ما كنت سيلر كنت دايما بمسك مثلا ميك اب ارتست مبتدئه لسه بتشتري البرودكتس بتاعتها، وانا اللي بجيب لها كل حاجه. كنت دايما بقول ان الاي شادو على الاقل تديه 2000 جنيه، يعني 2000 جنيه كويسين جدا اي شادوهات. كل حاجه عماله بتتطور او بتتغير في رايي ما عدا الاي شادو. الاي شادو انا لسه مستقره على نفس البرودكتس، وهم دول باليت جاكلين هيل الاولانيه اللي هي القديمه اللي هي دي. الباليت دي هتطلع لك
اللوكات اللي انتي بتحبيها للميك اب ارتستات الكبار اللي اساميهم مشهوره، دينا راغب وزينة النجار والناس كلها اللي هي بتحب الوان النود دي. احسن الوان انتقاليه هنا. تاني باليت بيوتي جليزد جورجز مي، اللي هي البوك، اللي هي دي، فيها الالوان الانتقاليه والالوان الدلع كلها، والوان برضو البنيات، بس ده مش اسود، يعني ده مشكله ان ده مش اسود. الاتنين باليتس دول اول ما تقولي بسم الله الرحمن الرحيم عايزه اشتغل هتشتري دول. الاتنين دول هتلاقيهم متوفرين عند جروب اسمه ميك اب براند ستور، جروب محترم، بنت محترمه، جروب تراستد جدا. انصحك جدا ان انتي تشوفي عندها المنتجات. كمان بتعمل عروض كل شويه، انا جايبه منها الاتنين دول. انا اكيد مش عارفه انا هعمل ايه اصلا دلوقتي، بس يلا كده نعك. هاخد الباليت دي وناخد مثلا، ناخد اللون البني ده مثلا. انا بحاول احطه بالراحه والله. بصوا انا كل ده بلعب في المنطقه اللي هي هنا تحت دي. انا عايزه اوطي الاضاءه شويه عشان اللون يبان. حاسه ان اللون مش باين لكم بقوته، هو بني كده زي ما انتوا شايفينه دلوقتي. ببعد عن المنطقه اللي تحت الحاجب خالص، اللي هي الخط اللي تحت الحاجب ده. انا عايزه اعمل حركه انجز بيها، اني اخد فرشه بتحط اي شادو مش بتدمجه، واحط اللون في مكانه الاول، احط اللون في مكانه وبعدين ابقى ادمجه بفرشه تانية. يعني بصوا شايفين الفرق؟ شايفين فرق البيجمنت من هنا لهنا؟ الحركه دي كده بتنجز جدا. انا دلوقتي كل اللي بعمله ان انا بدمج بس اللون اللي انا اوريدي حطيته. هنا انا بحط بنفس الفرشه الرفيعه خالص اي شادو بنفس اللون البني تحت عيني على طول. وتاخدوا بالكم ان ده لون بني غامق، ما ينفعش ان انت تكتري منه علشان ما تبانيش ان انت مهببه. خدت بنفس الفرشه لون اسود اللي هو ده وحطيته بس في طرف العين من بره. بعد ما كنت مقرره ان انا احط اللون الاسود على طرف العين من بره، بس قررت ان انا اعمل زي ايلاينر كده مموه باللون الاسود. بعد ما عملت خط الايلاينر رحت بفرشه الدمج بقى المنفوشه جايبه لون بني اللي انا استخدمته قبل كده ودمجت بيه اللون الاسود. بصوا انا حاسه ان انا عايزه احط لون فضي كده. هاخد الايلاينر الجليتر ده بتاع بروفيوجن دي عباره عن براند جديده خالص، دراج ستور منزله حاجات بنفس اسعار الدراج ستور المناسبه جدا، وفي نفس الوقت الكواليتي بتاعتها حلوه قوي. استنوا الفيديو بتاعها خلاص الفيديو الجاي، لان انا جايبه منها منتجات كتير. طبعا عملتي الحركه دي لازم تدمجي الاطراف دي هنا.
دلوقتي بقى انا عايزه اركب رموش، بس طبعا لازم اعمل خط هنا اسود باي ايلاينر عندك، اي ايلاينر يعني، مش لازم حاجه معينه. انا هستخدم الايلاينر ده بتاع اماندا. عايزه بس اعمل خط اسود علشان لو في فرق ما بين رموشي وما بين الرموش اللي انا هركبها ما يبانش. ودلوقتي انا هركب الرموش دي بتاعه توتا ستايل اللي هي درجتها 6D 42 اهي. دي رموش قصيره من قدام وطويله من ورا، ده شكلها. النهارده بقى هستخدم الفاونديشن ده بتاع بيوتي كرييشنز. اخيرا جبته. الفاونديشن ده كان عامل ضجه كبيره الفتره اللي فاتت. بصوا شكله عامل ازاي، شكله اصلا رهيب. الباكج بتاعته قريبه شويه من الباكج بتاعه تو فيزد. مكتوب عليه فلولس ستاي فاونديشن، يعني بيدي فينش او شكل فلولس، يعني ما فيهوش غلطه، يعني شكله ناعم، وكمان بيقعد مده كويسه ميديوم تو فول كفرج. سمعت عنه ان هو فعلا بيدي كفر عالي، يعني من متوسط لعالي. بصوا القلب اللي عليه من فوق، شكله جميل جدا. انا جايبه منه درجه 3.5. 3.5 دي تسمعي رايي، لو انت عايزه درجه، لو انت درجتي هاتي رقم 4. 3.5 مش حلوه قوي. انا وميار كنا جايبين 3.5 و4 وانا اخدت 3.5 على اساس انها افتح، طلعت لا مش افتح، طلعت بيج، طلعت بصوا لونها كده 4 صفرة. واحلى حاجه في ده كمان ان هو بصوا فيه نسبه ترطيب، مكتوب عليه هايدريتنج، يعني في نسبه ترطيب واويل فري. هو كلمه اويل فري وكلمه هايدريتنج معناها بالنسبه لي انها تنفع لكل البشرات، انها تنفع يعني اويل فري يعني يبقى بشره دهنيه، هايدريتنج بشره جافه، ينفع تقريبا كل البشرات. في فيتامين اي، بيدي ساتن فينش، عشان كده انا عايزه ابوسه من بقه بجد بيدي ساتن فينش، يعني ما بيديش ولا شكل جلوي قوي ولا شكل مات وبهتان، لا بيدي ساتن فينش، يعني جلو شويه يعني. الفاونديشن ده انا لسه جايلي من عند شيماء السيلر بتاعه دمياط، بتبيعه باحسن سعر تقريبا. هاخد الكونسيلر بتاعي بتاع لوريال انفاليبل، درجته 332. الكونسيلر ده عظيم جدا، بس 332 دي غامقه عليا شويه. لا هي مش غامقه عليا بصراحه، هي بتديني درجه وشي بالظبط، بس ما بتعمليش اي تنوير خالص. واخدت نقطه بس كده عشان بقى انور بالكونسيلر بتاع جوفياس بليس. كلمت الولاد يا دودو؟ يا حبيبتي الولاد هيتحركوا الساعة 2 دلوقتي 2:30. ماشي خلاص. ايه هعمل كونتورنج بسرعه ورقيق، يعني مش تقيل، مش كونتورنج ب عجرة كريولان دي وبفرشه عشان تحطوا وتدمجوا وننجز.
وهستخدم بسرعه البلاش الكريمي بتاع اماندا، درجته رقم 4، هو على اورنج كده شويه، اول مره اجربه. هرش على وش السبراي ده بتاع ميك اب فور ايفر عشان ينعم لي الدنيا شويه، علشان يسهل عليا دمجه. انا هستخدم ده، انت ممكن تستخدمي اي سبراي عندك حتى لو ميه ورد وجليسرين قشطه. السبرايات دي بتنعم جدا جدا شكل الوش وبتنعم الدمج يعني جميله. هستخدم اللوز باودر بتاعه هدى بيوتي. بصوا انا جايباها تقسيم، لو انتوا بتحبوا الحاجات التقسيم انا جايباها تقسيم من جروب اسمه اكلت باي اي او دول ايمان واميمه تقريبا. اخدت لون بني محروق وبس هدمجه تحت خط رموشي السفليه ده. هستخدم الماسكارا دي بتاعه زوان. بصوا حلوه قوي للرموش السفليه، فرقت جدا يعني. بصوا انا عشان رموشي طويله فلما بحط فيها ماسكارا لازم تطبع تحت عيني وتعمل لي بلاوي زرقاء ويبقى يوم منيل. هحدد شفايفي بالقلم بتاع تحديد الشفايف ده من روبي روز، درجته مش عارفه اسمه نوت بينك. هو اسمه نوت بينك بس هو مش بينك خالص، انا مش عارفه ازاي والله العظيم اسمه نوت بينك، وهو على سيمون كده بني نود، ما فيهوش اي بينك. انا اصلا عاجبني اكتر ان هو ما فيهوش بينك. هعيد على الروج من فوق بروج فاتين الخشب، درجته 411، قريب جدا من اللون ده. لا هو مش قريب منه، ده هو بس ده بقى الروج ده مش بيطلع خالص. برضو هاخده معايا. وهستخدم اخر حاجه خالص الهايلايتر بتاع روز بيري. واو قوي جدا، يا لهوي انا حطيت حاجه غامقه، لا والنبي مش عايزين عك. بصوا هو في كذا درجه من الفاتح للغامق، فانتي بقى عايزه فواتح تحطي صبعك فوق، عايزه فواتح عايزه غوامق تنزلي تحت. يلا عشان اروح اشوف هلبس ايه. باي. خربوصايا ملفوفة في العباية، مكسوفة مش مشاية، ما تفكي خليكي معايا، ونفسي بالزبادي طب صعب ولا عادي، أنا شكلي هروح لنادي واطلب منك يلا خربوصة كرباصة الغابة. أنا بنسى الهم كله لما أسمع كلمة بابا، أنت السنيوريتا يا كريزة باسكا، يا عم عامل له ليتا. قولوا معايا يلا نتجوز بينا نسافر بره، بس نعيش العيشة بره. انتي في القلب جوه الروح سكنتي، اللي يحب العريس يرفع ايده لفوق.
حلو والله. قولوا معايا. شفنا محل محطوط على كريمة، حلوين يلا. كعبة محل ويقعد عليه، اللي بيحب امه يسقف معايا يلا اهو. وتجيلي تلاقيني لسه بخيري، مش هتبقى الغالي، ايوه انا غيري ما في. يلا. بنت الجيران شغالة عنايا، وانا في المكان في خلقة حواليا، مش عايز حد ياخد باله من اللي انا فيه. شفت القمر سهرني لياليا، يلا. وهموت عليك يا رب العالم بيا. احلى عريس وعروسه. شيل شباكك مفتوح ليه؟ انت يلا. ايوه. انت قاعدة معايا، عينيك ليا مراية، يا جمال نهاية العين. خليكي لو هتمشي انا ليكي، انت ليا انا ليكي، احنا الاتنين قطعين. تسيبيني اطلع حياتي وسنيني، ابوه مش هلاقيني. قولوا معايا. انت معلمة في الشياكة والغلطة، متراوية أكواباكا، ده جايزة في اللمطة، بنتي ناس متعلمة. انت معلمة. سلام يا حب سلام، معادش غرام مفيش راحة، لو عايزين تشوفوني اتفضلوا في استراحة، لو عايزين تشوفوني. اللي بتحب العروسه تقول هي. ايوه يا عم صبري. One more time, let's take a break and back again to the dance floor. Thank you. ديلي